ده العقل وده القلب. صح. ايوه بالزبط. بس افرق بينهم ازاي؟ لا العقل ده افكار وكلام من ده. بس العقل ده بعد ما بيفكر بيخلق شعور. صح. ده مش ما تصدقوش بالظبط. ده بقى محتاج اول ما تلاقي نفسك قفشت ده معناها في حاجه. استنى ليه؟ ايه اللي حصل؟ عشان فكرت كذا كذا كذا. ايه الحقيقه؟ في عندنا تولز لو عايز تبقى نحطها لهم في الكابشن. بايرن كيتي عبقريه بانيه باث كله على 4 أسئلة. اولا ايه اللي حصل؟ نفرق حاجه اسمها فاكت وفيكشن. ايه اللي حصل وايه اللي انا شايفه او بقراه ازاي. انت بتسمع مثلا مرات كتير بتلاقي حد يقول لا بس الموضوع ما يستاهلش. انت حكيت له اللي انت احنا الاثنين شايفين نفس الحاجه. انا شايفاه بشكل وانت شايفه بشكل عشان دي قرايتي. القرايه بتشكل الشعور اللي انا بالنسبه لي جمل وحضرتك الشعور عندك قطه. لان القصه مختلفه. صح. انت بتحكي على حاجه مخضوضه منها جدا وانا اخدها انها حاجه عاديه جدا. لان انا I connected the dots بشكل مختلف. انا رسمت فيه افكار عندي شافتها بشكل مختلف. فاحنا الاول لازم نفرق ده ABC awareness. تقدري تقول لنا على حاجه نحطها في الكابشن عشان يبقى الناس تقدر تعمل تيست. بايرن كيتي هنحط بتسال 4 أسئلة. اول حاجه انت حاجه ضايقتك، طب تعالى متضايق ليه؟ فيقوم الصوت طالع، الفكره تطلع، القصه تطلع. متضايق عشان كذا كذا كذا. اول سؤال is this true؟ هل ده حقيقي؟ الفكره اللي مسيطره عليك دي حقيقيه او لا؟ ترد. السؤال اللي بعديها سؤال يعني لذيذ قوي. are you absolutely sure ان هو true؟ يعني بيكرر السؤال تاني. بيكرره بيقولك انت متاكد؟ شوف ده true؟ انت متاكد؟ ان مرات ناس كتيره بس كلمه انت متاكد تبتدي بقى يتلخلخ. صح. البليف يتلخلخ شويه. لا مش متاكد قوي. طب ماشي حلو. السؤال اللي بعديه، طب لما انت الفكره دي بتبقى مصدقها بتبقى حاسس بايه؟ بتتصرف مع اللي قدامك ازاي ومع نفسك ازاي؟ فالبني ادم يبتدي يشوف القصه، الفكره، شعوري، تصرفت ازاي مع نفسي ومع اللي قدامي. طب تعالى نشوف فكره تانية. طب لو الفكره دي مش الفكره الوحيده، what else ممكن يكون موجود؟ تقراه ازاي؟ فيقول لك اقرا كذا كذا كذا. بعد سنين بقى شغل مع ناس ميدل ايست وناس خواجات طبعا يعني لاحظت، لان احنا ساعات بنبقى في دلوقتي احسن الحكايه دي، بس كنت في بدايه شغلي بلاحظ ان احنا جماعتنا ميدل ايست النقله دي من طب شوف حاجه تانية بيستراجلوا فيها. لان احنا ما بنفرقش ما بين افكاري وبين دي حقيقه. لا دي فكره مش حقيقه. الحقيقه هي ان دي هنا انا اللي حاولتها حقيقه في دماغي وهي مش حقيقه اصلا. بالظبط دي قصه يعني. بالظبط. فنقلب بقى، طب القصه لو دي هي الرؤيه هتحس بايه؟ تلاقي بقى شعور تاني وتصرفات تانية. بعد كده بعد ال4 أسئلة بتعمل حاجه اسمها التيرن اراوند. انت شايف الموقف هنا ومحطوط هنا وانا شايفاه من هنا برسبكتيف معين بقى. فبتقوم قلبال 3 برسبكتيف. اول واحد الاوبوزيت، تقول لك كومبليت اوبوزيت وهات ايفيدنس. ستراجل بس بنطلع. فتلاقي فجأة دماغك جايبالك عكس اللي انت بتقوله. بعد كده نقوم جايبينه to the self. طب انت بتقول فلان كذا كذا كذا، فلان is not understanding. طيب my thinking انا بقى طريقة تفكيري ما بيبقاش فيها تفهم، وتقوم مطلعين له 3-4 قابل. فيبتدي الموضوع يلف، البروجكشن كلها تقوم لفة ويبتدي يشوف هو محتاج يغير ايه في نفسه. هي دي بتبقى البريك ثرو بقى. طب اللي قدامي ممكن يشوفني في لحظات مش متفهم عملت ايه، فتلاقي نفسك اكتشفت حاجات انت عملتها فعلا وانا مش واخد بالي. فهنا بنقوم واخدين البني ادم 360 درجة حوالين الموقف، فكرته عكسها، ريفلكشن على السلف، والاذر ممكن يبقى شايف من الناحية التانية ايه. فتلاقي حصل ستريتشنج بقى. شفنا في الموضوع بقى فيه ماتيوريتي اكتر، لان دايما الطفل شايف من وجهة نظر واحدة. صح. انا عايز دي وهي دي وخلاص. الكبير بيبقى شايف ابعاد، دايمنشنز مختلف، فيبتدي يهدى، ما يبقاش مزنوق في شعور واحد.